السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير كيف ديما. معكم هشام من قناه هشام تكون الفيزياء والكيمياء. اذا aujourd'hui on va s'intéresser à يعني le cours ديال tronc commun اللي هو quantité de matière اللي هي لا مول. مول جو كرو با مع الضوء انها كتبان مزيان. المهم كميه الماده اللي هي المول لا مول. دونك الا بغيتوا تعرفوا اكثر على هذا الفيديو هذا خليكم معنا. اذا je vais essayer d'expliquer يعني de simplifier يعني pour la mole parce que قلت لكم la mole la définition ديالها حتى واحد ما كيبقى عاقل عليها. دونك انا je vais choisir de يعني de faire une autre chose. Alors la mole qu'est-ce que c'est qu'une mole? alors كون كتعرفوا البيض بطبيعة الحال. donc alors عندي un plateau ديال البيض, un plateau d'œuf, un plateau d'œuf. donc هذا البلاطو هذا اذا مشيتي عند مول البيض شنو كتقول له؟ كتقول له ما كتقولش يعطيني 30 بيضه, ولكن كتقول لي يعطيني بلاطو. هو كيفهم ان بلاطو هو 30 بيضه. صافي دابا الا قلتي ليه عطيني بلاطو فهو غيعطيك 30 بيضه. دونك 30 بيضه صافي دير كو هاد 30 فهي ان بلاطو. مزيان. الا بغيتي 60 بيضه شنو غتقول له؟ غتقول له عطيني دو بلاطو. دونك دو بلاطو, دونك غتكون عندك ان اوتر بلاطو. مزيان. دونك هاد دو بلاطو هادو دونك جوج هادو هما اللي كنسميوهم مول. دونك هذا غنسميوهم دو مول. بيان سور لي مول هما راه تري فاغ ماشي بحال هكذا كيكونوا دي ميلي. دونك دابا الا شدينا واحد ان مورسو دو كربون, ان مورسو دو كربون وبقينا كنحسبوا شحال فيه من اتوم. دونك لي اتوم دونك دي ميلي اي دي ميلي d'atomes كيكونوا فيه. alors supposons que هادو ce sont des atomes. دونك دابا الا درنا نفس الطريقه هنايا, الا حسبنا 30 اتوم غنلقاو انها هي شنو غنديرو؟ الوغ غنحسبوا مثلا هذه حسبناها بحال هكا وهذه حسبناها بحال هكا. داكوغ. دونك هادشي اللي غنحسبوا. دونك عاود باش نحسبوا حنا 30 بيضه, 30 يعني نومبر 30 باش نقولوا عندنا مول, فغنحسبوا ان ا كتساوي 6.02 10 puissance 23. يعني سي ان نومبر اللي هو انورم بيان سور. دونك عوض باش غنقولوا 30 غنقولوا 6.02 10 puissance 23. ملي غنحصلوا على هاد 6.02 10 puissance 23 غنقولوا عندنا اون مول. دونك هنايا ها هي ان ا مثلا حسبناها لقينا هادشي هذا. هنا حتى هي حسبناها مثلا لقينا ان ا كتساوي هي 6.2 10 puissance 23. دونك هنا الا حسبنا غير هادي مع هادي غنلقاو عندنا دو مول. دونك هذه هي لا فري ديفينيسيون ديال المول. دونك غنلقاو عندنا حنايا دو مول هنا, ولكن كيبان لكم باقي شي حاجه هنا ياك. دونك يعني هاد لو نومبر كل هاد اللي كاين هذا لي زاتوم اللي كاين هنا غنسميوهم ان لو نومبر يعني التوتال ديال لي زاتوم اللي كاينين تمايا. دونك لو نومبر توتال كيساوي هو هاد لو نومبر هذا اللي كيتسمى نومبر دافوغادرو ولا كونستون دافوغادرو مضروبه في شحال عندنا من مول. دونك ان كتساوي هي نومبر دو مول مضروبه في ان ا, ساشون كو هاد المول هذا هو اللي كنرمزو ليه ب ان كتساوي هادشي كنرمزو ليه ب ان. دونك عندنا ان اللي هو لو نومبر الا حسبنا كلشي هادشي هذا غنلقاو هو كيساوي ان.
وقلنا هذيك 30 هي ان ا، يعني غنحسبوا 30 هنا 30 هنا 30 هنا، وغنقولوا ها انت عندنا هنايا مول، ها جوج، هذه مثلا ما كاملاش مول، ما كاملاش يعني 6.02 يعني مثلا غير النص ولا شي حاجه. دونك حنا شنو كنديروا هاد العلاقه هذه ان كتساوي ان فوا ان ا، صافي ان فوا ان ا. دونك قلنا بلا ان هي لو نومبر العدد نومبر توتال داتوم، و ان ا وهذا ما عندوش الوحده l'unité il est sans unité، و ان ا c'est le nombre d'Avogadro l'unité ديالو هي المول موان 1، و ان هي لا كونتيتي دو ماتيير كميه الماده كون لابيل مول، وهي علاش كنلابيلها مول حيت لونيتي ديالها هي المول، دونك هي المول. مزيان. الوغ دابا سوبوزون ان العدد الكلي هنا النومبر توتال هنا كاين هو 12.04 10 لا بويسونس 23. دونك هذه اللي حسبنا كلشي هادشي لقينا مثلا هو ان كتساوي 12.04 10 لا بويسونس 23، و بيان سور قلنا سون يونيتي يعني ما عندوش الوحده. الوغ هنايا دابا كومبيان دو مول عندنا، يعني كومبيان دو ان كومبيان دو مول. غنستعملو الطريقه هذه، غنديرو ان كتساوي هي ان توتال مقسم على ان دافوغادرو. الوغ ان دافوغادرو قلنا بالله هي كونستونت يعني il ne varie pas، دونك ان كتساوي ان على ان ا كتساوي هي 12.04 10 لا بويسونس 23 مقسم على 6.02 10 لا بويسونس 23 شحال غتساوي ايكال 2 مول. 2 مول صافي. دونك s'il vous plaît retenir يعني هاد l'expression هادي parce qu'il est يعني vous allez l'utiliser يعني fréquemment. Alors maintenant passons à la masse molaire. Alors la masse molaire atomique اشنو كتعني؟ la masse ديال يعني ان مول كنشدو ان مول اون مول كنشدوها كنعبروها وكنشوفوا شحال عندنا من غرام باغ مول، زعما يعني هذاك المول شحال لا كونتي يعني لا ماس ديالو صافي. دونك ام الوغ مثلا الا درنا لا ماس ديال ام ديال سي، الوغ كنديرو بحال هكذا ام ماجوسكول بين قوسين هذاك ليليمون حيت اتوم يعني اليمون واحد، لا ماس ديال لاتوم شحال كتساوي. دونك هذا مثلا كيساوي هو 12 غرام باغ مول، 12 غرام باغ مول. يعني الا خدنا مول واحد ديال الكربون وشديناه وعبرناه غنلقاو 12 غرام باغ مول، يعني كل مول il pèse 12 غرام. الوغ هادو هما دي دوني كيتعطاو في زيكزيرسيس ماشي كيتحفظوا، ولكن بيان سور مع لوتيليزاسيون فريكونت فكتحفظوهم. يعني كاين مثلا السي الكربون والاكسجين والهيدروجين اكسيتيرا، هادو يعني فو لوتيليزي فريكامون دونك غتحفظوهم دغيا، ولكن يعني بيان سور ماشي ضروري تحفظوهم، دونك غنحطهم لكم في لي دوني ديال لي زيكزيرسيس. الوغ ماتنون passons à la masse molaire moléculaire. Donc هذه يعني il est spécifique à un seul atome، يعني l'atome واحد كنشوفوا شحال. دابا الا كانت عندنا موليكول وهذيك الموليكول غنكتبوا هكذا masse molaire moléculaire، masse molaire moléculaire. Alors la masse molaire moléculaire, on s'intéresse aux molécules. يعني شكون عندنا موليكول كنشوفوا شحال لا ماس ديالها. هنا دابا شنو كنديروا يعني لي موليكول ماشي يعني بالضروره
il n'est pas obligé باش يكون عندك le même atome, le même élément. مثلا إذا كانت عندي M ديال مثلا H2O. H2O هذه موليكول. اشنا هي موليكول؟ هي plusieurs atomes attachés ولا liés. دونك هنايا عندي H2O. مزيان. اشنو كندير؟ هي لا سوم ديال شاك élément او شاك اتوم. ولكن يعني الا كانت عندي دو هنا اتونسيون، الا كانت عندي دو هنا لتحت صافي كو عندي دو اتوم، وبالتالي فخاصني هادي راها غير ان سول اتوم، هادي ان سول اتوم. دونك خاصني نضرب في جوج. الوغ هادي كيفاش غتكتب هادي دابا؟ هادي غتكتب هي ام ديال اش H2 بلس ام ديال الاكسجين، ام ديال الاكسجين. دونك هاد جوج هادي ما كنديرهاش هنايا، كنديرها هنا بحال هكا. غتولي عندي دو في لا ماس مولير اتوميك ديال الهيدروجين ديال البروتون ديال اش بلس لا ماس ديال الاكسجين. دونك الا كانت عندك هنا جوج او ثلاثه او اربعه او هنا حتى هي صافي كان عندك بلس داتوم، يعني عندك دو زاتوم ولا 3. دونك هذاك الجوج كتضربو في لا ماس ديال ان سول اتوم، لا ماس مولير ديال ان سول اتوم صافي. دونك كتكون عندك دو مضروبه في ام ديال لا ماس ديال الهيدروجين بلس ام ديال الاكسجين كتساوي. الوغ هنا هي جوج فوا لا ماس مولير اتوميك ديال الهيدروجين هي واحد 1 بلس لا ماس ديال الاكسجين هي 16، هي 16. وهكذا كتلقى فاسيلمون لا ماس مولير ديال الموليكول ديال H2O اللي هي 18. الوغ 18 غرام بار مول، حتى هي غرام بار مول. الوغ لونيتي هي مول سون او، و الا بغينا نسميوها لا كونتيتي دو ماتير كنديرو لها مول افيك او. دونك هذه هي لا ماس مولير moléculaire. Alors maintenant passons à la quantité de matière et masse, la relation entre les deux. Donc la relation c'est facile à retenir, des N, il y a M sur MX. Alors sachant que M, donc voilà, M c'est la masse de l'échantillon. Il y a la masse, il est en grammes. En grammes. بالنسبة ل M de X هي la masse moléculaire, la masse molaire moléculaire. اللي هي en mol, en grammes à fois, en grammes par mol. Finalement N est la quantité de matière اللي هي en mol. En mol. Donc si vous avez un échantillon de masse M, maintenant prenons un exemple de l'eau. Donc la masse de l'eau égale maintenant à 1000 grammes dans un échantillon. يعني خدينا واحد l'eau، واحد l'échantillon ديال الماء، يعني عينة من الماء عبرناها لقينا مثلا 1000 غرام، لقيناها 1000 غرام. alors دابا حنا بغينا نحسبوا la quantité de matière bien sûr N. La masse moléculaire ديال l'eau، يلاه nous venons de calculer هاد la masse molaire. donc M ديال H2O كتساوي، قلنا كاينه جوج هنا كنخرجوها كتولي عندنا 2 fois M ديال H، bien sûr غير H بوحدها ماشي 2 fois M ديال H fois l'oxygène. هادي إلي يعني spécifique غير ال H بوحدها plus M ديال l'oxygène. قلنا بلا في لي دوني كيعطيوها لكم. دونك هنايا 2 fois في الدوني غتلقى هنا هذه هي 1 وغتلقى هذه هي 16، ça veut dire que هي 18. alors 18
grammes par mol. Attention aux unités. Primordial. Il est primordial de connaître les unités et de les écrire. Donc d'abord, on va faire M sur M. كتساوي M اللي هي 1000 sur 18. ونحسبوا هذيك الساعات M غتساوي لنا هي calculatrice 1000 divisé par 18 il y a 55,55. Donc il y a 55,55 mol. Donc il attaque la masse de l'échantillon ou calcule la quantité de matière اللي هي N. Il suffit de faire هاد division. Donc la masse اللي عطاك هويا غتقسمها على la masse molaire moléculaire او الا كان عندك غير اتوم masse molaire atomique. Donc وحده فيهم وغتلقى N facilement. Alors d'abord parfois هاد يعني ما كنستعملوش هاد l'expression كنستعملو une autre expression. alors اللي هي N كتساوي alors بالنسبه ل alors كي قال لي واقيلا غندير حاجه اخرى غنتكلموا على لا ماس لا ماس فوليوميك الكتله الحجميه. alors rho كندير لها بحال هكا rho هي لا ماس فوليوميك الكتله الحجميه يعني الكتله على الحجم. لا ماس فوليوميك الكتله على الحجم. دونك هادي كنستعملوها اون غرام وهادي اون سنتيمتر كوب. دونك هادي باش غتكون هي بالغرام بار سنتيمتر كوب. الوغ رو اللي هي لا ماس فوليوميك ماس فوليوميك فهي غتكون بغرام بار سنتيمتر كوب. وهذا سي لو فوليوم الحجم ديال ليشونتيون. دونك في هو الفوليوم دو ليشونتيون. اللي هو قلنا بالمتر بالسنتيمتر كوب. سنتيمتر كوب. بقات لينا لا ماس بيان سور لا ماس ديال ليشونتيون. la masse de l'échantillon واللي هي en grammes. alors d'abord إلا استعملنا هاد لا ماس هادي عوضناها بغو multiplié par v ونعوضوها هنايا شنو غتعطينا. alors من هاد العلاقة هادي غنوجدو أن m كتساوي هي غو فوا v. متفقين معايا m كتساوي هي غو فوا v. غنشدو دابا هاد العلاقة غنعوضو m بغو فوا v وشوف شنو غتعطينا. غتعطينا بحال هكدا m هي غو فوا v sur m. وهذه هي العلاقة اللي كنقدروا نخدموا بها هادي dans le cas يعني في لو كا si il ne donne pas de masse il nous donne pas les masses عطاونا le volume. donc عطاونا le volume و la masse volumique كنستعملوا هاد الشيء هذا la masse volumique كنستعملوا هادي. il suffit de يعني il suffit de remplacer m par rho fois v. مزيان. دابا كاين عاوتاني une autre expression toujours tirée de cette expression là ou bien précisément de cette expression là. alors هذيك rho اللي هي la masse volumique إلا ديفيزيناها par un rho يعني واحد une rho ديال الريفيرونس كنلقاو la densité الكثافة. donc d كتساوي هي rho ديال ليشونتيون اللي بغينا حنايا divisé par rho ديال الريفيرونس. جينيرالمون الرو ديال الريفيرونس كتكون هي لو الماء. اذا عندنا هاد العلاقه هادي حتى هي. بيان سور
D غتكون sans unité parce que هذيك بالغرام par centimètre cube وهذيك غرام par centimètre cube غيتختزلوا ما غتبقى والو. دونك D هي la densité de l'échantillon où il est sans unité, sans unité. Rho, ref, il y a la masse volumique de référence. المرجع واللي هي بطبيعة الحال بالغرام باغ سنتيمتر كوب. دونك دابا إلا عوضنا هاد لا دونسيتي هادي، إلا بغينا ندخلوها حتى هي في هاد لا فورمول هاد ليكسبرسيون، شنو غنديرو؟ ألوغ دي فوا غو ريفيرونس كتساوي هي غو، وغنجيو نعوضوها في هادي حتى هي. دونك شنو غتولي عندنا؟ عندنا غو كتساوي هي دي فوا غو ديال ريفيرونس. دونك دي فوا غو ديال ريفيرونس كتساوي هي غو، وغنجيو نغومبلاسيوها في هاد لا ليكسبرسيون هادي. شنو غتعطينا؟ تعطينا فينالمون ان كتساوي هي دي فوا غو ديال ريفيرونس فوا في الفوليوم ديال ليشونتيون سور لا ماس مولير ديال ليشونتيون. وهذه هي l'expression finale. Donc vous remarquez que à partir d'une simple expression, on a trouvé plusieurs expressions. Donc il suffit juste de les apprendre ولكن تفهمهم. اما الا جيت تحفظهم نيشان فراه غتنساهم. دونك غير بشويه حتى تحفظهم لان هذا غتستعملهم بزاف. Alors d'abord la quantité de matière dans le cas d'un gaz. Comment calculer la quantité de matière dans le cas d'un gaz. Alors la quantité N كتساوي هي V sur VM. هذه اللي كنبقاو نستعملو، مكنستعملوش M على M etc. دونك هذه هي la plupart du temps في لي كا، la plupart des cas كنستعملو هذه. Alors شنو هي V؟ c'est le volume de l'échantillon اللي هي en mètres cubes. VM كيعطوها لكم في الدوني، لي دوني هاد الفي ام اللي هي لو فوليوم مولير نورمال واللي هي en mètres cubes par mol. alors تقريبا مرة كيعطوكم 22,4 mètres cubes par mol، مرة كيعطوكم 24 mètres cubes par mol. الوغ نتوما غتعطاكم في لي دوني ديال ليكزارسيس، ملي غتلقاوها غتقلبوا على الفوليوم ديال ليشونتيون في سور في ام غتلقاو ان اون مول. Donc je crois que il est très très facile. Alors maintenant passons à la densité d'un gaz. Alors il a la densité le cas d'un liquide ou bien d'une solution. La densité est rho de liquide sur rho de référence. Alors il y a un gaz, D كتساوي هي M ديال الغاز sur M ديال l'air اللي هي 29. دونك غنخدمو توجور هكذا بهاد l'expression هادي. مزيان. Prenons par exemple le méthane. Donc la densité de méthane الميثان كتساوي هنا عندنا 16 sur 29 اللي هي كتساوي 0,55 اللي هي inférieur à 1.
alors هذه inférieur à 1. نشوف un autre exemple, donc la densité de butane. Alors la densité de butane égale à 58 sur 29. Bien sûr, un gaz هي اللي كندير الفوق 16 58 كتساوي هي 2 وهي supérieure à 1. alors هنايا شنو كنقولوا؟ هنا كنقولوا بلا le méthane est moins dense que l'air. وهنا غنقولوا بلا le butane est plus dense que l'air. بالنسبه لا دونسيتي ديال لي ليكيد يعني جاتها الفرصه دابا الا لقيتي لا دونسيتي دونك ليكيد الا لقيتي لا دونسيتي inférieure à 1 او لا واخا ولا دونسيتي supérieure à 1 alors هنايا لو ليكيد ça flotte وهنا ça coule يعني يطفو. الوغ بحال الزيت مثلا الزيت عندها لا دونسيتي ديالها اصغر من ديال لو من لا دونسيتي ديال لو دونك يفلوت يعني كتبقى الفوق يطفو كتبقى الفوق. والماء الا كان عنده لا دونسيتي وبيان سور عنده لا دونسيتي كبر من الزيت هذاك الشيء كيبقى لتحت داك الشيء كتبقى الطبقه الفوق كوش الفوق وكوش لتحت يعني ما كيكونوش يعني ممزوجه. الوغ كتكون عندنا دو كوش. هنايا بالنسبه للبيوتان والميثان الوغ بما ان هذا الميثان هذا الي موان دونس كو لير فهو كيبقى لتحت عفوا كيطلع الفوق وهذا البيوتان هذا فهو كيبقى لتحت صافي. دونك جو كخوا حتى المكانه ديالي راه هي واصله. دونك جو كخوا كو سي سا سرا تو في هذا le cours هذا في هذه la leçon. Donc inchallah après je vais faire deux exercices pour bien comprendre هذا le cours هذا. ما تنساوش تابوناو ما تنساوش انكم تشاركوا مع اصدقاء ديالكم باش تكون الاستفاده عامه. ما تنساوش انكم تفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد وشكرا.